السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. طرحوها دوك نعطيكم، دخلنا لكم fourgon complet matelassé madame. اي نقول لكم matelassé fourgon complet. ها حل تشوف، بسم الله، تكلوا على ربي. شوف يا مدام، الله يبارك الله يبارك. شوفوا، بسم الله، القوة تتكلم عند أقمشة الإمارات منير. ها شوفوا، دخلنا لكم تاع الولاد. شوفوا، الله يبارك. شوف يا مدام، بسم الله ما شاء الله. شوف شوفي، الله يبارك السلعة. شوفي سلوعي، شوفي fourgon معمر معمر. ارواحي خيري براحتك. شوفي les modèles، شوف شوفي ها fleur، الله يبارك تاع الوليات. شوفي هذا يا كاين من هي ملقينا كيفاش دوك نفرغوها ان شاء الله يا العشوه بربي ان شاء الله. والله غدوه ان شاء الله باذن الله تكون واجده. القدر يهدر بربي ان شاء الله منه وجاي. ها toujours جديد عند اقمشه الامارات منير. قلنا لكم دخلنا لكم matelassé قوه. شوفوا، ترى قالوا لي يتكوبا او يتكوبا والله يمشي. ها بسم الله ما شاء الله، fourgon معمر. قلنا لكم رانا حالين حوانت الميسيس يو تاع l'Algérie. هذا بلادي سكنه في قلبي خي هكذا حاجي. ها تاع l'Algérie خالي les couettes، الله يبارك. شوف، الله يبارك. ها بسم الله ما شاء الله، matelassé يهدر. نقول لكم حاجه، دخلت لكم matelassé فيتنام باش نقول لكم فيتنام qualité روعه. fourgon كاين la fleur، كاين كلش على بالنا، السلعة لوز. ها قلنا لكم اللي تحب بارطاجيونا ال live، طاقي ودبري راسك، قولي لخالتك لعمتك الجديه، قولي برك، اهدري برك، عيطي برك. السلعة متوفرة باذن الله و toujours جديد عند اقمشه الامارات. هذا راهو بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله ارض ارض. اني نقول لكم فيتنام، سلعه فيتنام qualité باهيه. fourgon مسرجي اكثر من 60 موديل باذن الله. ها كاين واحد 60 موديل، الله يبارك. بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله القوة تتكلم عند اقمشه الامارات. ال matelassé بربي ان شاء الله للجوان اي اوتو نخدموا عادي normal. نقول لكم حاجه، دخل اوه شوف راه يجبد لكم في اللوزي. شوفي شوفي يا مدام، اللوزي اللوزي، الله يبارك. شوف ال matelassé يهدر يهدر، ربي يبارك. شوف السلعة السلعة top. ها بسم الله ما شاء الله، راهو يجبد الحاج من هي. المهم كثر خيركم على المتابعه، بارطاجيونا ال live هذا le maximum. دخل ال matelassé بقوة باذن الله والميدان يتكلم باذن الله. اهلا وسهلا بكم، ربي يحفظكم على المتابعة وانت الميسيس. سلام.